خوشي بغيت نعرف واحد الحاجه، ماشي علاش العائله ديالي ما حامليني، شنو ولاد عمامي ولا ولاد خالي، مالكم محسده العائله مالكم؟ انا ما عرفش يا ست هاني، انا لا اعرف اقول على طول. هو انا هخبى على حضرتك ليه؟ شو واحد باش نصيح على امه، نصيح امه يمشي هاي بوحدها من نام الله. انا عارف مش حملوني حيش معروف وكذا. مالك مالك حارتكم هاد الحيش كامل هاد شو بغي امه يمشي والله عامل حق شنو اصيل لبخه في الكلام اصيل لبخه ده عايز يتعالج ويجينا.